المقاومة الجزائرية ضد الاحتلال الفرنسي الجزء الثاني، ويتناول الفترة ما بين 1830 و 1835. بعد احتلاله للجزائر العاصمة، ظل الجيش الفرنسي لغاية نهاية سنة 1830 حبيس مواقعه وراء أسوار هذه المدينة، لا يجرؤ أفراده على المغامرة خارجها، ويتعرض باستمرار لهجمات المقاومة التي كثيرا ما كانت تنتهي إما بمقتل أو جرح أو اختطاف عدد من جنوده. وكانت أول محاولة لتوسيع الاحتلال خارج مدينة الجزائر في 22 جويلية 1830، عندما جهز الجيش الفرنسي حملة عسكرية بقوة 1000 مسلح نحو البوليدة بقيادة الجنرال أوريل، ورافقها المارشال دوبورمون نفسه. وأثناء اقترابه من المدينة وجد فرسان ومشاة المقاومة في انتظاره، ولم يترددوا في مهاجمته. ولما رأى دوبورمون أن كل سكان البوليدة والقبائل المجاورة لها مصممون على مقاومة جيشه، غادر المدينة راجعا إلى الجزائر ومخلفا 15 قتيلا و43 جريحا وبمعنويات منهارة. أما المحاولة الثانية فكان في 24 جويلية 1830، عندما أرسل دوبورمون عدة سفن حربية بقيادة ابنه لويس دوبورمون إلى وهران، تحتل مدينة وهران موقعا استراتيجيا على الساحل الغربي للجزائر نظرا لقربها من إسبانيا ومضيق جبل طارق. ضربت القوات الفرنسية حصارا على ميناء المدينة، وتمكنت كتيبة منها من احتلال قلعة المرسى الكبير التي لم يكن بها إلا عدد قليل من الجنود الأتراك، وسرعان ما غادروا المكان. تعرضت الحامية الفرنسية في المرسى الكبير للمقاومة، فأرسل دوبورمون قوات أخرى لدعمها. وصلت يوم 6 أوت، ولكن الجيش الفرنسي في وهران تلقى أمرا مفاجئا بالانسحاب والعودة إلى الجزائر. سارع الباي حسن حاكم الإقليم الوهراني إلى طلب الحماية من الجيش الفرنسي، لأنه كان على علاقات متوترة مع سكان إقليمه. ثم تلقى دوبورمون الأمر من حكومته باحتلال مدينة عنابة نظرا لموقعها الاستراتيجي على الساحل الشرقي للجزائر. وفي 25 جويلية 1830 تحركت السفن الحربية من الجزائر باتجاه عنابة بقيادة الجنرال دامريمون. وفي 2 أوت تمكنت القوات الفرنسية من النزول إلى الساحل ودخول المدينة. وابتداء من يوم 4 أوت بدأ رجال المقاومة في التجمع وهاجموا الغزاة من جميع الجهات. ازداد عنف المقاومة أيام 6 و 7 أوت، عندما ازداد عدد المتطوعين الذين توافدوا من كل الأقاليم وخاصة من منطقة القالة. وتمكن المقاومون من الوصول إلى خنادق الجيش الفرنسي. وفي 18 أوت تلقى الجنرال دامريمون أمر الانسحاب من المدينة. وبعدما أطاحت ثورة جويلية 1830 بالملك شارل العاشر في فرنسا، قررت الحكومة الفرنسية الجديدة عزل دوبورمون الذي غادر الجزائر في 3 سبتمبر نحو إسبانيا ثم إنجلترا، واستلم الجنرال كلوزيل قيادة الجيش الفرنسي في الجزائر. لم يكن الجنرال كلوزيل مطمئنا لهذا الوضع الذي آل إليه الاحتلال الفرنسي في الجزائر، وكان يحسب 1000 حساب لمنطقة التطري وقائدها الباي مصطفى بومزراك. لذلك استنفر حملة عسكرية بقوة 8000 مسلح قادها بنفسه نحو مدينة المدية. وفي 17 نوفمبر 1830 انطلقت هذه الحملة من الجزائر، وخيمت في بوفاريك بعد يوم من السير، ثم وصلت زحفها مرورا بالبوليدة. وجد الجيش الفرنسي المقاومة قد اصطفت عند مداخل هذه المدينة لمواجهته في معركة غير متكافئة. وانتقم كلوزيل من سكان المدينة، فأحرق مزارعهم وصادر مواشيهم وأعدم العشرات منهم. وفي 20 نوفمبر ترك كتيبتين في البوليدة لتأمين طريق العودة إلى الجزائر، وتوجه نحو المدية. وقرر كلوزيل المرور بثنية موزايا
وفي هذا الممر الضيق بين جبال الأطلس البليدي كان مصطفى بومزلاق على رأس جيش يتكون من 6000 مجاهد يراقب تحركات جيش الاحتلال. وفي هذا المكان دارت المعركة التي دامت حتى غروب الشمس، وكلفت الغزاة 200 بين قتيل وجريح من بينهم 7 ضباط. وفي 22 نوفمبر دخل الجيش الفرنسي مدينة المدية، وعين كلوزيل مصطفى بن عمر حاكما جديدا للمدينة، ورجع إلى العاصمة. وعلم عند وصوله إلى البليدة أن الحامية التي تركها في هذه المدينة قد تعرضت لهجوم المقاومة التي قادها بن زعمون، فأمر كل أفرادها بالانسحاب. كما تعرضت الفرقة العسكرية التي تركها كلوزيل في المدية أيام 27 و 28 و 29 نوفمبر لهجوم عنيف من قبل رجال المقاومة، مما اضطر الجيش الفرنسي إلى سحب كل قواته من التتر في 4 يناير 1831. واتفق كلوزيل مع بيتونس في صفقة غريبة على أن يتولى هذا الأخير الإشراف على تسيير شؤون الإقليم الوهراني، ويدفع مقابل ذلك للفرنسيين 1,000,000 فرنك سنويا، إلا أن هذه الصفقة رفضتها الحكومة الفرنسية. وبعد انسحاب الفرق التونسية من وهران، وجه كلوزيل قوة على رأسها الجنرال دامريمون احتلت المرسى الكبير في 13 ديسمبر 1830، ثم احتلت باقي المناطق في وهران في 4 يناير 1831، وأسندت إدارة المدينة إلى الجنرال بويي. وما كادت القوات الفرنسية تأخذ مواقعها في وهران والمرسى الكبير حتى هاجمتها المقاومة الشعبية، ولم تتمكن من صد هذه الهجمات إلا بالقصف المدفعي العنيف. ضربت قبائل الدوائر والزمالة والغرابة حصارا على المدينة، ومنعت الجيش الفرنسي من التزود بالمواد الضرورية. وحاول الجنرال بويي التفاوض مع هذه القبائل لكن دون جدوى، فشن ضدها عدة هجمات لإرغامها على توفير ما يحتاج إليه من مواد التموين. وردت المقاومة على ذلك بهجمات عديدة، منها التي قادها الشيخ محي الدين في معركة خنق النطاح الأولى في 29 ماي 1832، والثانية كانت بقيادة ابنه الأمير عبد القادر في 4 جوان من نفس السنة. أما في مستغانم فتمكن الاحتلال الفرنسي من استمالة فئة الأتراك، وخصص لأفرادها مرتبات شهرية، فأصبحت موالية له وتحت حمايته. وفي رزيو وجد الاحتلال في قاضي المدينة أحمد بن الطاهر مناصرا هاما، وبفضل مساعدته تمكن الفرنسيون من تزويد جيوشهم بالقمح والشعير تحت حماية السفن الحربية المرابطة في الميناء. وفي 20 أبريل 1831 استدعت الحكومة الفرنسية الجنرال كلوزيل، وعينت الجنرال بيرتيزان على رأس الجيش الفرنسي في الجزائر. وكان على القائد الجديد أن يبدي حزما ضد المقاومة أكثر من سلفه، فاستنفر في 25 جوان 1831 قوة عسكرية قوامها 4500 مسلح، وتوجه بها نحو المدية التي وصلها في 29 من نفس الشهر. وأثناء مروره بالمضائق الجبلية كان الجيش الفرنسي يتعرض لضربات المقاومة، ثم اشتبك مع جماعة منها لم يتجاوز عدد أفرادها 250 فارسا عند مداخل المدينة. وتوجه بيرتيزان بعد ذلك إلى جبال هوارة التي تجمع فيها المجاهدون، ودارت فيها معركة دامت 4 ساعات. ولما رأى أن البقاء في المدية محفوف بالمخاطر، قرر بيرتيزان الانسحاب من المدينة. وظلت المقاومة تناوش جيش الاحتلال أثناء انسحابه، وقد كلفته هذه الحملة 63 قتيلا و192 جريحا. ازداد نشاط المقاومة بعد ذلك في التتر ومتيجة. وفي 17 جويلية 1831 نظم بن زعمون هجوما على المزرعة النموذجية، وخرج بيرتيزان من الجزائر لمواجهته على رأس قوة تتكون من 3000 مسلح. وفي خطة محكمة انسحب بن زعمون من مواقعه،
وبعد انسحاب القوات الفرنسية أعاد الهجوم على مواقع الحراسة للجيش الفرنسي حول العاصمة. وفي 13 سبتمبر 1831 وجه جيش الاحتلال سفينتين حربيتين على متنها فرقة من الزوار لاحتلال مدينة عنابة، إلا أن إبراهيم الكريتلي باي قسنطين السابق تمكن من احتلال المدينة، ولم يتمكن الغزاة من استرجاع مواقعهم واضطروا للانسحاب من عنابة. فأضاف بيرتيزان فشلا آخر إلى فشله السابق. وفي هذه الظروف المضطربة قرر الجنرال بيرتيزان الاستقالة من منصبه، وعينت الحكومة الفرنسية الدوق دورفيغو قائدا عاما للقوات الفرنسية في الجزائر. وبعد استلام مهامه بدأ القائد الجديد في تأمين الجزائر العاصمة من هجمات المقاومة، فأنشأ خطا دفاعيا يمتد من رايس حميدو إلى مصب وادي الحراش مرورا ببوزريعة ودال إبراهيم والقدس ثم المزرعة النموذجية. كان دروفيغو سفاحا لا يتردد في سفك دماء الجزائريين لأدنى شبهة، واتهم قبيلة العوفية بقتل مبعوثي فرحات بن سعيد الذين قدموا إلى الجزائر من نواحي بسكرة لتقديم الولاء والطاعة لسلطة الاحتلال. وبدون تحقيق في هذه التهمة هاجم دورفيغو هذه القبيلة ليلة 6 أبريل 1832 وأبادها عن آخرها، رغم أن لا أحد من أفرادها كان له علاقة بهذه التهمة. أدت هذه الجريمة الشنعاء إلى اشتداد عنف المقاومة التي بدأت تنتظم من جديد. وفي أول أكتوبر 1832 خرجت قوتان فرنسيتان من الجزائر، الأولى باتجاه بوفاريك والثانية نحو القليعة، واشتبكتا مع المقاومين. ولم يكتفي دورفيغو بذلك، بل جهز حملة أخرى ضد البوليدة في 30 من شهر أكتوبر، وعاث في المدينة فسادا وتدميرا انتقاما من السكان. أما في الشرق الجزائري فضرب الحاج أحمد باي حصارا على عنابة التي يحتلها إبراهيم الكريتلي، والذي طلب مساعدة الفرنسيين. أرسل دورفيغو قوات إلى عنابة بقيادة دارموندي لمساعدة المحاصرين، فعدو الأمس أصبح حليفا اليوم. ولكن قوات الحاج أحمد باي تمكنت في 5 مارس 1833 من الدخول إلى المدينة، ولم يتمكن الفرنسيون من صد هذا الهجوم إلا بعد أن وصلتهم قوات إضافية من الجزائر وقوات أخرى تضم 3000 مسلح من فرنسا. وفي 4 مارس 1833 تخلى دورفيغو عن قيادة الجيش بسبب المرض، وتولى هذا المنصب بالنيابة عنه الجنرال أبيزار الذي حاول إصلاح ما أفسده سلفه، فأنشأ المكتب العربي وعين لاموريسيير مشرفا عليه. وفي 20 أبريل 1833 تم تعيين الجنرال فوارول على رأس الجيش الفرنسي في الجزائر. وعلمت الحكومة الفرنسية أن أحمد باي يتقدم على رأس قوة كبيرة نحو بجاية، فقررت على عجل استنفار حملة عسكرية انطلقت من ميناء طولون بفرنسا بقيادة الجنرال تريزيل، تتكون من 9 سفن حربية وصلت إلى بجاية في 29 من سنة 1833. قصفت المقاومة بالمدافع السفن الحربية قبل إنزال المشاة إلى الساحل، وتمكنت القوات الفرنسية من النزول إلى البر فهاجمتها المقاومة، واستمرت المعارك لمدة 4 أيام. ولم يتمكن الغزاة من احتلال المدينة إلا بعد وصول قوات مساندة من الجزائر العاصمة وبخسائر كبيرة. وأصيب قائد الحملة الجنرال تريزيل بجروح خطيرة نقل على إثرها إلى الجزائر. منذ توليه مهمة تسيير شؤون مدينة وهران مارس الجنرال بويي سياسة قمعية ضد السكان، فنزح معظمهم خارج المدينة، وتوالت هجمات المقاومة ضد القوات الفرنسية التي ظلت محاصرة داخل أسوار المدينة. وأدركت الحكومة الفرنسية خطورة الوضع، فاستدعت الجنرال بويي وعينت الجنرال ديميشيل قائدا لقواتها في وهران في 23 أبريل 1833. حاول القائد الجديد
فك الحصار المضروب على قوته، وجهز جيشا من 2000 مسلح، وهاجم قبيلة الغرابة في 7 ماي 1833 واستولى على ماشيتها. كان الأمير عبد القادر يراقب هذا العمل الافتزازي، فتوجه بجيشه من معسكر إلى وهران، والتقى بقوات ديميشيل في منطقة الكرمة التي دارت فيها معركة عنيفة بين الطرفين دامت طوال النهار، ولم يتمكن الفرنسيون من الانسحاب إلا تحت جنح الظلام. ومن أجل تضييق الحصار على المحتل، قاد الأمير عبد القادر هجوما على مدينة أرزيو، واعتقل القاضي أحمد بن الطاهر الذي كان يتعاون مع الفرنسيين، ونقله إلى معسكر. لذلك لم يجد ديميشيل وسيلة أخرى لتموين قوته إلا باحتلال ميناء أرزيو في 4 جويليا 1833، ثم مدينة مستغانم في 28 من نفس الشهر. وكرد فعل مباشر على هذه الخطوة، انتقل الأمير عبد القادر بقوته إلى مستغانم وضرب عليها حصارا لم يرفعه إلا بعد نفاذ ذخيرته. ولما وجد ديميشيل نفسه محاصرا في كل مكان وموارده تنضب والجوع على وشك القضاء على جنوده، رأى أنه لم يبقى أمامه سوى أحد الحلين، إما الانسحاب أو السلام، وفضل طلب السلام من الأمير عبد القادر. فكانت معاهدة ديميشيل التي وقعها الطرفان في 26 فبراير 1834، واعتبر الأمير عبد القادر هذه المعاهدة انتصارا له، كيف لا، وهو الذي أرغم عدوه على طلب السلام وفرض شروطه ولم يدفع أي جزية، وأجبر الفرنسيين على الاعتراف بدولته. في 22 جويلية 1834 أحدثت الحكومة الفرنسية منصبا جديدا في الجزائر، وهو منصب الحاكم العام، واختارت لهذا المنصب الكونت ديرلون. أول إجراء اتخذه ديرلون هو إنشاء مركز عسكري قرب بوفاريك بهدف توفير الأمن للمعمرين الأوروبيين في سهل متيجة. والإجراء الثاني هو إلغاء المكتب العربي، وعوضه بمنصب الأغا يتوله ضابط من الجيش الفرنسي. أما الإجراء الثالث فكان تلك الحملة العسكرية التي جهزها ضد قبائل حجوط ومزايا، وكان أكبر خطأ ارتكبه ديرلون، لأن هذه القبائل ردت على هذه الحملة بهجوم واسع شنته ضد المراكز العسكرية والمدنية الفرنسية، مما أدى إلى هروب المعمرين الأوروبيين من منطقة متيجة. وفي هذه الأثناء كان الأمير عبد القادر الذي لم يتجاوز سنه 28 سنة نفوذه يتسع أكثر فأكثر، فبعد إخضاعه القبائل المتمردة على سلطته في الإقليم الوهراني وسهل شلف، توجه إلى تلمسان، وكان سكانها منقسمين إلى فئتين: فئة الأتراك والكراغلة وقد احتلوا قلعة المشور، وفئة العرب وهي الغالبية ويتزعمها محمد بن نونة، وقد تمكن الأمير عبد القادر من التغلب عليه. وتوجه بعد ذلك إلى مليانة التي استقبله سكانها بترحاب كبير، وعين عليها وعلى قبائل حجوط وبني خليل خليفة له، ثم زحف على المدية التي أعلن الحاج موسى الدرقاوي نفسه باين عليها، فهزمه في أبريل 1835، وعين محمد بن عيسى البركاني خليفة له عليها، وأصبحت بذلك دولة الأمير عبد القادر تمتد من تلمسان غربا إلى التيطري ومتيجة شرقا. ثم استدعت الحكومة الفرنسية الجنرال ديميشيل، وعينت مكانه الجنرال تريزيل قائدا للجيش الفرنسي في وهران. ورغم أن معاهدة ديميشيل تضمن وصول مواد التموين الضرورية للجيش الفرنسي عن طريق حرية التجارة، إلا أن الجنرال تريزيل لم يكتفي بذلك، وأغار جنوده على قبيلة بني هاشم الغرابة من أجل الحصول على القمح والشعير. أرسل الأمير عبد القادر حامية تتكون من 2000 فارس تمركزت عند نهر سيك من أجل حماية هذه القبيلة. فقرر تريزيل في 26 جوان 1835 الخروج بقوة تضم 5000 مسلح من وهران،
وبعد توقف في الكرمة واصل سيره نحو سيك يريد مواقع المقاومة، فاصطدم بها في غابة مولاي إسماعيل. وبعد معركة ضارية انهزم جيش الاحتلال وبدأ في التراجع مخلفا 52 قتيلا و180 جريحا. وعند الغروب خيم تريزيل بجيشه في السهل بالقرب من نهر سيك، وفي اليوم التالي بدأ في الانسحاب. ولكن الأمير عبد القادر الذي كان يتقدم بسرعة على رأس قوته من تلمسان قطع طريق عودة الغزاة إلى وهران، فغير تريزيل خط سيره نحو رزيو محاولا المرور عبر جبال حميان. وفي هذا المكان أحكم الأمير عبد القادر الحصار على الجيش الفرنسي، ودارت المعركة التاريخية وتسمى معركة المقطع في 28 جوان 1835، التي مني فيها الغزاة بهزيمة كبيرة خلفوا فيها 800 قتيل باعتراف المراجع الفرنسية. ثم واصل تريزيل انسحابه إلى مدينة رزيو ومنها إلى وهران عن طريق البحر. أدت هذه الهزيمة إلى عزل الجنرال تريزيل على الفور. وهكذا أدرك الجيش الفرنسي أن احتلال الجزائر لن يكون مجرد نزهة كما كان يعده بذلك جنرالاته.